السلام عليكم. المهم غنكملوا على الفيديو اللي سبق. هنا كتشوفوا معايا لو شيما ريلاسيونيل ديال لا باز دوني جيستيون دي كوموند. الوغ كتشوفوا معايا كاين 5 طابل، هما 5. كاين لا طابل كليون، فيل، كوموند، ديتاي دو لا كوموند اي ارتيكل. الوغ في هاد الفيديو غنحاولوا ما امكن نشرحوا لا كوموند سيليكت. الوغ باش نبداو غادي ناخذوا هنايا une nouvelle requête. Alors on dit la commande début de la base de données d'IRI, juste droite de la souris, nouvelle requête. Très bien. Alors, s'il vous plaît, la commande select, c'est une commande qui permet d'afficher les informations. Alors, c'est-à-dire que quand la commande select, qui est affichée, qui est listée, les informations qui sont dans la table ou dans la table. Alors, on va un exemple. On va s'il vous plaît. مثلا select étoile from ville. select étoile from ville. Alors, je vais vous dire هنايا تنقول له عطيني كاع les informations اللي عندك في la table ville. Alors, نديرو F5 ولا نكليكي على البوطون exécuter. alors كتشوفوا معايا هو عطاني انا كتبت هنايا في هاد لا طابل هادي لا طابل فيل فيها جوج ديال لي فيل، فيها غابة et Casablanca. Voilà. Je fais la même chose pour le client. Select étoile from client. Alors, je sélectionne et je clique sur le bouton exécuter. Alors, s'il vous plaît, j'ai oublié les informations. Alors, les مهم s'il vous plaît. Alors, ملي كنديروا étoile راه كنقول ليه جيب لي كاع لي كولون اللي عندي في لا طابل كليون. مثلا انتم شوفوا معايا s'il vous plaît. هنا عندي لا طابل كليون كولون. alors كيبانوا لي هنايا عندي اي دي كليون، نو، ادريس، تليفون، ايميل اي اي دي فيل. دونك هادو كاع لي كولون اللي قلت له جيب لي كاع لي زانفورماسيون اللي كاين في لا طابل كليون خصني نقول له ايطوال. تري بيان. alors شنو كنشوفوا هنا s'il vous plaît في لا طابل كليون؟ عندي سكون ابل اون كلي étrangère. هاهي اي دي فيل. هادي سي اون كلي étrangère. alors شنو كنقصدوا هنا بلا كلي étrangère؟ c'est-à-dire alors باش يمكن لي ندير لا جوانتور ما بين لا طابل كليون اي لا طابل فيل خاصني يكون عندي هنايا اون كلي étrangère. هاهي لاحظتوا معايا اي دي فيل اللي كي كوريسبون لا كلي بريمير اللي عندي في لا طابل فيل. هاهي لا كلي بريمير. دونك هنايا كنشوفوا لا ريغل دو جيستيون ديالنا. عندي مثلا اون فيل تقدر تكون زعما يا اما زيرو و بليزيور فوا كاين في لا طابل كليون. اوكي. alors دابا نحاولوا ما امكن نشوفوا كيفاش غنجيبوا غير كيلكو زانفورماسيون من لا طابل كليون. كي غندير au lieu باش نقول له select étoile غنقول له هنايا select مثلا le nom virgule adresse virgule email. هيا هنا تنقول له from client toujours point virgule. alors نسيليكسيوني بطبيعة الحال وندير exécuter. تري بيان. alors دابا الفرق ما بين ايطوال ودابا هي ان دابا هنا كنبين بان بغيت نبين لو نون لادريس ايميل. هادي كنسميوها اون بروجيكسيون. اوكي. سادير ما كنقوليش جيب لي كاع لي زانفورماسيون، انا بغيت غير لو نون ادريس و ايميل. دونك انا كنشوف هنايا لا ليست ديال لي ريزولتا ديال لا كوموند سيليكت. واخا. الوغ دابا ما نكرهش ان يجيب لي حتى لي فيل. الوغ في هاد الحاله هادي ودابخي داك لو شيما اللي هضرنا عليها قبيله عندي واحد لا جوانتور ما بين لا طابل فيل اي لا طابل كليون، وعندي لا كلي étrangère كيف ما هضرت عليها هنايا سميتها اي دي فيل. الوغ في هاد الحاله كي غندير غندي نكتب لا كوموند مثلا select nom virgule adresse virgule غنزيد التليفون دابا اي ايميل، ونزيد عاوتاني هنايا مثلا اي دي فيل from pardon ولا ستار ماشي مشكل. alors from client virgule alors point virgule. alors هنا لاحظوا معايا s'il vous plaît une fois غادي نيكزيكوتي اش كنلاحظ مشى جاب ليا كاع لي زانفورماسيون. لاحظتوا لو نون لادريس تليفون ايميل اي دي فيل، ولكن ما قلتلوش جيب لي اي دي كليون. alors باش نبين لكم هنا s'il vous plaît بان جاب ليا دي كود بالنسبه لاي دي فيل، c'est-à-dire داكشي اللي كتبناه au niveau ديال لا كلي étrangère. alors
هذا دابا ما نكرهش ان افيشي لا فيل ماشي لو كود فيل لا فيل سيتادير غادي يمشي غادي افيشي ليا لو نون لادريس تليفون ايميل من لا طابل كليون ويمشي لا طابل فيل ويجيب لي لا طابل فيل يجيب لي لا فيل اللي كاينه في لا طابل فيل. الوغ هاد الحاله هادي لاحظوا معايا سيل بلاي غناخد لا ميم انفورماسيون ولكن هنا سيل بلاي نقول له سيليكت نو فيرغول adresse virgule téléphone virgule email virgule ولكن هنا نقول ليه ville from رجع ستار alors from alors هنا كنضطر انني نصاوب les deux tables la table client et la table ville la table ville table client et la table ville. Très bien. Alors, s'il vous plaît, je vais les informations comme ça. On va faire l'exécution. Alors, sélectionner. Je clique sur exécuter. Alors, je vais toutes les informations de la table client ou toutes les informations de la table ville. C'est-à-dire, tout l'enregistrement de la table client va être lié avec les enregistrements de la table ville. ايوا هنا كنلقى دي زانفورماسيون اللي ماشي صحاح. مثلا عندي هنايا علاوي علي لاحظوا معايا سيلو بلي كيتعاود دو فوا علاوي علي. حنا نورمالمون ماخصش يكون عندي ان كليون اللي كيتعاود جوج المرات في طابل كليون. ها المشكل اللي كاين. ولكن شنو نلاحظ هنا سيلو بلي بالنسبه لي فيل لو بروميير انغيسترومون عندي غابا و لو دوزيام انغيسترومون عندي كازابلانكا. دونك لو برودوي كارتيزيان كيف ما شرحت هي انه كيمشي وكيدير ان ليان ولا كيدير اون مولتيبليكاسيون اللي بغيت نقول ما بينات لا طابل كليون اي لا طابل فيل. زعما كيجيب توت لي زانفورماسيون د لا طابل كليون توت لي زانفورماسيون كي كوريسبوند لا طابل فيل كي كوريسبوند ولا كي نو كوريسبوند با. اذا هنا كنشوف بان عندي شي مشكل سيتادير كو لي زانفورماسيون اللي كيافيشي ليا ماشي صحاح. وعلاش؟ لان خليت ان برودوي كارتيزيان هنايا. اذا باش نصلح هذا المشكل كنزيد لا كوموند وير. الوغ وير هنايا سيلو بلي غنقول ليه مثلا هاد الاي دي في اللي كاينه في لا طابل في خاصها تكون كتساوي اي دي في اللي كاينه في لا طابل كليون. دونك هنا كي زعما سي لا ميم شوز لا كلي بريمير كوريسبون على كلي اترونجير اللي كاين عندي في لا طابل كليون. الوغ هاد الحاله هادي نقول له هنايا كليون بوين اي دي اي دي فيل كتساوي فيل بوين اي دي فيل ندير بوين فيرغول. اذا في هذه الحاله هذه اون فوا غندير لا سيليكسيون نقول له اكزيكوتي. الوغ دابا ولا كيعطيني دي زانفورماسيون كوريكت. الوغ هنا كنلقى بان عندي 3 كليون ولا كليون لا فيل اللي فين كيمكننا نلقاوه. اوكي. الوغ دابا غنشوفو مثلا الا زدت هنايا باغ اكزومبل اي دي فيل. الوغ نزيد هنا اي دي فيل مع العلم انني راه كنعرف بان اي دي فيل راه كاينه في لا طابل فيل اي لا طابل كليون. اي دي فيل هنا كوم كلي اترونجير وعندي هنايا كوم كلي بريمير. دونك غنشوفو دابا اش غادي يوقع. نسيليكسيوني ونعاود نيكزيكوتي. راه بطبيعه الحال هنا كيعطيني اون ايرور تيقول لك اودي راه اي دي فيل كاينه اون امبيغويتي. ما عرفتش واش اي دي فيل غيجيبها من لا طابل كليون او بيان من لا طابل فيل. اذا في هذه الحاله شنو خصني ندير؟ خصني نقول له هاد اي دي فيل من بلاصه خصني نجيبها. مثلا غنقول له باغ اكزومبل جيب لي اي دي فيل من لا طابل كليون. اذا هنا خصني نزيد خصكم نعطي ان ليا هذا شتي انا قلت له هنايا كليون بوين اي دي فيل. كون خليتها اي دي فيل بوحديتها كيوقع له واحد لومبيغويتي ما تعرفش راسو هذيك اي دي فيل فين بلاصه غادي يجيبها. الوغ نسيليكسيوني دابا نيكزيكوتي. دابا كيعطيني لو ريزولطا. الوغ هنا مثلا تخيلوا مثلا عندي جوج ديال لي طابل كل طابل فيها واحد جوج ديال لي كولون كيتشابهوا في الاسم. اذا غادي يوقع له مشكل. الوغ سيتادير خصني اشاك فوا نبدا نكتب هنايا لو نون د لا طابل بوين لو نون د لا كولون. الوغ كاينه واحد الطريقه
بسيطه على بلاصه ما نبقى نكتب كليون بوان اي دي في اكسيتيرا، هي ان ممكن انني نغونومي مثلا هاد كليون. مثلا انا كليون غنسميه سي و في غادي نغونوميه ونسميه في. دونك اوليو باش نقول ليه هنا كليون بوان اي دي في نقول له سي بوان اي دي في. وهاد لا كونديسيون وير كليون بوان اي دي فيل كتساوي فيل بوان اي دي فيل، نقدر نجي لهنايا ونقول له سي بوان اي دي فيل كتساوي في بوان اي دي فيل. اذا هنا شنو درت؟ الوغ هنا كريت سكون ابيل دي زاليا. هما دي زاليا بحال اللي غونوميت، بحال اللي بدلت الاسم ديال دوك لي طاب ديالي. الوغ نسيليكسيوني، هانتوما لاحظوا كيعطيني لي ميم ريزولطا. اوكي، الوغ نتمنى هاد لابارتي تكون فهمتها مزيان. الوغ هنا مثلا تخيلوا معايا، مثلا انا بغيت باغ اكزومبل نقول ليه مثلا هاد الكليون بغيت نعرف كاع لي كوموند اللي عنده. الكليون بغيت نعرف كاع لي كوموند اللي عنده. الوغ كي غندير هنايا، هانتوما لاحظوا معايا سيلو بلي، غادي نزيد هنا مثلا نحيد اي دي في، نقول له مثلا جيب لي النيميرو دو لا كوموند. الوغ النيميرو دو لا كوموند ملي غنجيبها من لا طابل كوموند. اذا غنجي نكتب هنايا numéro de la commande. Alors, numéro de la commande. Numéro de la commande. كنلاحظوا هنايا s'il vous plaît في لا طابل عندي نيمكوم هو النيميرو de la commande. اوكي، وبالامكان ديالي نافيجي حتى لا دات ديال لا كوموند. الوغ اذا في هذه الحاله هذه خصني نقول له numéro de la commande virgule date de la commande. très bien. الوغ هنا دابا الاشكال، هذا النيميرو د لا كوموند لا دات لا كوموند شنو خصني ندير؟ خصني ضروري نزيد لهنايا لا طابل كوموند. اذا غندير فاصله وندير هنايا كوموند، نعطيها ان نو مثلا كوم، انا غنسميها كوم، وغادي نجي لهنا وغادي نزيد اون دوزيام جوانتور نقول له اند شنو؟ دونك خصني نقول له بان كليون بوان اي دي كليون كتساوي كوموند بوان اي دي كليون. مزيان، حنا كليون شو سميناه قبيله؟ سميناه سي بوان اي دي كليون، هي كتساوي كوم بوان اي دي كليون بوان فيرغول. الوغ نمشي نشوفو هادشي هذا شنو غادي يعطينا كوم ريزولتا. جو سيليكسيون ونقول له اكزيكوتي. لاحظتوا معايا؟ اذا هنايا هانتوما كتشوفوا مشى جاب ليا بطبيعه الحال لي زانفورماسيون. كنشوف بان هنايا علي مثلا عنده جوج ديال لي كوموند، شتي عنده لا كوموند 10 و لا كوموند 20. تازي فؤاد مثلا عنده جوج لي كوموند 30. الوغ دابا غنشوفو مثلا اوليو باش يبين ليا كاع لي كليون بكاع لي كوموند، غادي نقدر نكمل هنايا ندير اند مثلا نقول له مثلا بغيت انا باغ اكزومبل تازي فؤاد. اذا اش غنقول له هنايا؟ غنقول له وير سي بوان نو لايك وندير اونتر ابوستروف مثلا تازي فؤاد بحال اللي كتبتها في لا باز دوني. هكا ندير بوين فيرغول. اذا لاحظتوا معايا سير بلي شنو عملت؟ and سي بوان نو لايك تازي فؤاد اونتر ابوستروف. واخا نسيليكسيوني هادشي هذا ونكزيكوتي، ها هو جاب ليا غير لي كوموند ديال تازي فؤاد. اذا كيبانوا ليا كاع المعلومات ديال تازي فؤاد مثلا، ياك لو نون لادريس تليفون ايميل، وكيقول لي هنايا النيميرو د لا كوموند هو 30 و 40. سيتادير كو هاد تازي فؤاد عنده جوج ديال لي كوموند. حنا غنطلقوا دابا بهاد ليكزومبل. الوغ شفتوا لي درت سي بوان نو، زعما واش ممكن ندير غير نو بحال هكا؟ لا ما نقول له سي بوان نو ونجي ونسيليكسيوني ونقول له اكزيكوتي، كيعطيني الميم ريزولتا. اذا باش نسبق زعما لالياس غير في الحاله الا كانت عندي جوج ديال لي شون كيتشابهوا جوج ديال لي طابل. مثلا عندي نون في واحد لا طابل كليون، نون في اون اوتر طابل. في هذه الحاله خصني ضروري ندير داك لالياس قبل من داك لو نون اللي كنقلب عليه.
Très bien. Alors d'abord, غادي نعاودو نرجعو لو شيما. Alors هاد تزيفؤاد بغيت نشوف شنو هما لي كوموند، كل كوموند حنا راه شفنا باغ اكزومبل عنده جوج ديال لي كوموند، عنده لا كوموند 30 et la commande 40. Alors بغيت دابا لا كوموند 30 ديال تزيفؤاد شنو هما لي برودوي اللي شرا، شنو هما لي زارتيكل اللي شرا. اذا في هاد الحاله شنو غادي ندير؟ غنجيو سيل بلاي غنجي غنديرو سيليكت. الوغ سيليكت مثلا، الوغ شنو خصو يجيب ليا؟ خصو يجيب ليا هاد تزيفؤاد، يجيب ليا كاع لي كوموند اللي عنده. الوغ الا بغيت نشوف كاع لي كوموند ديال تزيفؤاد، اذا نقول ليه هنايا لو نون بليتو لو نيميرو ديال لا كوموند، numéro de la commande, virgule date de la commande, ok, et le numéro de la commande, la date de la commande, ديال من ديال هاد تزيفؤاد. اذا باش نجي لهاد البلاصه هادي ونديرو from. الوغ شنو هما لي طاب اللي غادي نجيب دابايا؟ الوغ انا مضطر انني نجيب لا طاب كوموند اي لا طاب كليون. اذا غنجي لهنا غندير كوموند نسميها سي ولا نسميها كوم بحال هادي قبيله، كتساوي بليتو فاصله سمحوا لي. الوغ نقول له عطيني كليون اسباس سي، اوكي، ونجي لهاد البلاصه هادي نديرو وار كوم بوان اي دي كليون كتساوي سي بوان اي دي كليون. دونك انا دابا درت لا جوانتور ما بينات لا كوموند اي لو كليون، قلت له بان اي دي كليون ديال لا طابل كليون كتساوي اي دي كليون ديال لا طابل كوموند. واخا انا غنزيد نكمل عاوتاني، انا بغيت تزيفؤاد. اذا في هذه الحاله هذه غنجي لهاد البلاصه هذه ونديرو اند انا نقول له اند، نقول له هنايا نو لايك entre apostrophe تزيفؤاد بحال هكا وندير بوان فيرغول. اذا دابا غيمشي يجيب ليا لي كوموند ديال تزيفؤاد. اذا في هذه الحاله هذه نسيليكسيوني ونقول له اكزيكوتي. دونك قال لي بان كاين جوج ديال لي كوموند، لا كوموند 30 اي لا كوموند 40، وجاب لي لا دات ديال لا كوموند كيف ما كتشوفوا معايا. تري بيان. الوغ دابا غنكمل. الوغ هاد تزيفؤاد بون حنا قلنا بان عنده جوج ديال لي كوموند، لا كوموند 30 et la commande 40. الوغ شنو مثلا لا كوموند 30 شنو هما لي زارتيكل اللي فيها؟ اوكي، شنو هما لي زارتيكل ديال لا كوموند 30؟ اذا في هاد الحاله شنو خصني نزيد؟ غادي نزيد جوج ديال لا طاب ديال لي طاب، غنزيد لا طاب ديتاي ونزيد لا طاب ارتيكل. الوغ كي غندير هانتوما لاحظوا معايا سيل بلاي، نجي لهاد البلاصه هادي نديرو اند على هاد الشكل. الوغ مثلا numéro de la commande، numéro de la commande كتساوي 30 point virgule. اذا هي عندي numéro de la commande لا لا كوموند، الا كانت numéro de la commande كتساوي 30. الا درت ليكزيكسيون يلاه كيجيب ليا لا كوموند 30. تري بيان. دونك حنا ننطلقوا دابا بلا كوموند 30 ديال تزيفؤاد. اذا هاد لا كوموند 30 ديال تزيفؤاد بغيت كاع لي زارتيكل اللي شرا. لي زارتيكل مثلا غيجيب لي ليبيلي ارتيكل، الاي دي ارتيكل ليبيلي ارتيكل بري يونيتير، ويجيب لي الكونتيتي كوموندي باش يمكن لي نخرج ديك الساعه. تري بيان. الوغ دابا عندي هنايا لا كوموند 30 ديال تزيفؤاد. الوغ غادي نحاول ما امكن انني نزيد لي زارتيكل ديال هاد لا كوموند. اذا في هاد الحاله هادي شنو غادي نزيد هنايا؟ غادي نمشي وغادي نزيد غندير هنايا مثلا عندي ليبيلي ارتيكل بري يونيتير كونتيتي كوموندي. الوغ غنمشي نكتبها اي دي ارتيكل فاصله اي دي ارتيكل فيرغول. الوغ قلت هنايا اي دي ارتيكل نجيب ليبيلي ارتيكل، هاي ليبيلي ارتيكل فاصله. الوغ شنو محتاج عاوتاني؟ لو بري يونيتير ندير هنايا بري يونيتير اي كونتيتي كوموندي. هي لا كونتيتي كوموندي عندي في لا طابل ديتاي فاصله كونتيتي لا كونتيتي كوموندي. تري بيان.
Alors, شنو هما لي طابل اللي خصني نزيد دابا؟ خصني نزيد لا طابل ديتاي ولا طابل ارتيكل. alors غنجي لهنا ندير فاصله ارتيكل غادي نسميها ا وديتاي اسمح لي استثناء اس ديتاي غنسميها دي. alors نزيدو دابا لي جوانتور ما بين هاد لي طابل. عندي هنايا عند alors شي بان مزيان شنو كنعمل. alors المره الاولى درت لا جوانتور ما بين لا طابل كوموند اي لا طابل كليون. دابا غنقول ليه اون جوانتور entre la table commande et la table détail. Table commande et la table détail. Donc غنجي لهنايا غنقول له comme point numéro de la commande هيا تساوي détail d point numéro de la commande. Donc هي la jointure ما بينات la table commande ou la table détail. دابا غنشوف غادي نصاوب la jointure ما بين الديتاي article. إذا في هذه الحالة غنزيد هنا ثاني and alors article سميتها a. donc a point id article كتساوي d point id article. اوكي alors اش كتلاحظوا سي بلي هنايا. alors هنايا عندي النيميرو د لا كوموند و اي دي ارتيكل. ملي غنجيب النيميرو د لا كوموند كيف ما قلنا قبيله الا مشيت درت ليكزيكسيون يقول لي هنا راه كاين بروبليم. اذا في هذه الحاله هذه غنقول ليه الكوموند غتمشي تجيب لها من لا طابل كوموند. هاي كوموند من لا طابل كوموند. اوكي ارتيكل من لا طابل ارتيكل. هي ارتيكل من لا طابل ارتيكل. النيميرو د لا كوموند اللي هنا غنقول ليه جيبها لي من لا طابل كوموند. هاي بحال هذا الشكل. اوكي alors نمشي نسيليكسيوني ونيكزيكوتي. تري بيان. ها هو جاب لي هنا لا كوموند ديالي لا دات فيها 3 د لي زارتيكل لارتيكل 20 لارتيكل 30 اي لارتيكل 40. وفي نفس الوقت كيمكن لي نشوف لارتيكل اللي عندي ها هما لي زارتيكل بثلاثه لو بري يونيتير ديالهم لا كونتيتي كوموندي. اذا دابا غادي يسهل عليا باش نكالكولي حتى المونطون الا بغيت. alors باش نكالكولي المونطون نجي لهاد البلاصه هادي ندير فاصله نقول له مثلا le prix unitaire PU multiplié par la quantité commandée. ونسمي هذا نديرو as montant. as montant. alors نمشي نشوفو هادشي عاد هنا نقول له exécuter. très bien. اذا لاحظوا معايا سيل بلي ها هو دابا عندي لا كوموند كامله كل لا كوموند 30 فيها 3 زارتيكل. هاد لي زارتيكل هادو كل وحده عارف البري يونيتير ديالها article 30 300 et ainsi de suite la quantité commandée et le montant hors taxe ديالي. نتمنى تكونوا فهمتوا هاد لا بارتي ديال الكوداج و ديال ليكريتور ديال سكريبت اس كيو ال. وان شاء الله في الفيديو الماجي غادي نتعمقوا اكثر في هاد لا كوموند سيليكت.